السلام عليكم متابعين قناة مافي طه. اليوم جبت لكم كيفاش تجيبوا طيارة فابور. صراحة هذا الفيديو خدا لي اكثر من نهار، داكشي باش ديروا اشتراك like وندوزو للشرح. نتلاقاو مور ال intro. باش تجيبوا هاد الطيارة خصكم ديروا ثلاثة المهمات. المهمة الاولى هي level 25. صراحة هاد المهمة ما عندي ما نشرح لكم فيها، غديروا شي شوية المهمات وانتم وصلتوا ليها. ندوزو للمهمة الثانية. المهمة الثانية هي خصها تكون عندكم 15 طوموبيل. باش ديروا هاد المهمة دغيا خاصكم تمشيو لهاد الطوموبيل تبيعوها وتشريوها 15 مرة. انا طبقت المهمة في الطوموبيل حيت الطوموبيل الاخرى محتاجه. المهم نتوما طبقوا المهمة في ديك الطوموبيل باش تخرجوا باقل اضرار. المهمة الثالثة هي خصكم تنقزوا من الباراشوت 75 مرة، ولكن ما تخافوش، انا جبت لكم الحل باش ديروها في 15 مرة. اول حاجة خصكم تمشيو لهاد البلاصة اللي في الخريطة كما كتشوفوا. من موراها خصكم تمشيو لهاد الدائرة، غتبقاو واقفين فيها. من موراها شوية الوقت يطلعوكم للسطح. من موراها تبقاو تحلوا الباراشوت وتسدوه 5 المرات كما كتشوفوا في الفيديو. ملاحظة، ما خصكمش ديروا اكثر من 5 المرات، حيت هذاك هو الحد. اللي درتو اكثر غيتسالى لكم الباراشوت وغطاوه في الارض وتقدروا تموتوا وتصعب عليكم القضية. ولا تبعتوا الخطوات اللي قلت لكم غتكونوا رسميا خديتوا الطيارة. احنا وصلنا la fin de la vidéo. كالعادة الا عجبكم الفيديو دير اشتراك like وتعليق زوين. تهلاو.